10 وصايا في العشر في دقيقة. الأولى: اشكر الله أن بلغك هذه العشر حتى يزيدك الله، وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. الثانية: قد تكون هذه العشر هي آخر عشر في حياتك، فاستغلها في طاعة الله ما أمكن. الثالثة: أي عمل غير مهم أو مهم وغير عاجل وتستطيع تأجيله إلى ما بعد العشر فأجله. الرابعة: أي شيء مفضول يشغلك عن استغلال العشر في الطاعة فأبعده وابتعد عنه، سواء تطبيقات أو علاقات أو لقاءات أو غيرها. الخامسة: إن استطعت أن لا يسبقك إلى الله أحد فافعل. السادسة: طهر قلبك في هذه العشر من الغل والحقد والحسد، وسامح واعف واصفح، فمن عفا وأصلح فأجره على الله. السابعة: رضا الله في رضا والديك، تلمس رضاهم وطاعاتهم ودعائهم، فاختصار الحياة في برهم والقرب منهم. الثامنة: الاستغفار اليومي والصدقة اليومية من مفاتيح البركة في الحياة فلا تتركها. التاسعة: ابحث عما يصلح قلبك في إطعام طعام أو صلة أرحام أو دعاء ومناجاة للرحمن. وأعظم أنواع صلاح القلب يا إخوة المحافظة على الصلاة في وقتها والاقتراب من القرآن. العاشرة: إذا شعرت بكسل وفتور فكرر هذا الدعاء 100 200 300 مرة أو أكثر: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.